الحديد ومخزون الحديد. مرحبا، معكم جهاد سعادة من مختبر العناية بالشارقة. اليوم راح يكون موضوعنا عن الحديد ومخزون الحديد، ايش يعني وليش بنعملهم الاثنين دائما مع بعض. قبل هيك حبيت بس اذكركم بانه في فيديوهات سابقة تعرضنا فيها او ناقشنا فيها فقر الدم مع اسبابه، وكان واحد من هاي الاسباب هو نقص الحديد. اذا ما شفتوا هذا الفيديو رجاء تشوفوه. وتكلمنا في فيديو آخر عن تحليل التعداد الشامل للدم، واللي بيناقش كيف تقرأ التقرير اللي هو شكله فعليا معقد، واعطيناكم شرح وافي عن مكونات هذا التقرير وجزء منه الهيموغلوبين. الشغلة الثانية اللي حاب أذكركم فيها هي علبة جمع العين المنزلية اللي بقدم لكم إياها مختبر العناية مجانا لما بتطلبوا تحاليلكم. إذا أنتم حابين تسحبوا عينتكم بالبيت بنفسكم ومن وخزة إصبع، الموضوع جدا سهل، ونزلنا الطريقة كمان. إذا ما شفتوا الفيديو شوفوه. نرجع للموضوع تاعنا، الحديد ومخزون الحديد، أو ما هم معروفين عند الناس باسم الآيرون والفريتين. هلأ الحديد هو مادة مهمة جدا ممكن الحصول عليها من الأكل من المصادر الطبيعية، بالإضافة للمكملات الغذائية. مخزون الحديد هو الفائض من هذا الحديد واللي بيخزنه الكبد. ذكروا لي هاي المعلومة، مخزون الحديد يخزن في الكبد. راح أحكي لكم ليش هاي المعلومة جدا مهمة. اللي بيصير كالتالي، إحنا لما بناخد الحديد الجسم فعليا بيستهلك هذا الحديد عشان يكون خضاب الدم الهيموغلوبين، واللي هو قادر على فعليا حمل الأكسجين وإيصاله إلى الخلايا. طيب إحنا في المختبر لما بينقيس أو بنكون شاكين في حالة فقر الدم سببها نقص الحديد، بنطلب دائما من المريض أو الطبيب بيطلب من المريض إنه يقيس الحديد ومخزون الحديد. إيش السبب يا حذركم؟ خليني أعطيكم إياها بمثال جدا بسيط، إن شاء الله أني أقدر أوصل الصورة. ولنتخيل فرضا على إنه في عنا سوبر ماركت، أنتوا رايحين على سوبر ماركت، أي سوبر ماركت ممكن يخطر في بالكم. في بضاعة على هاي السوبر ماركت معروضة على الشلفات على الرفوف. كل ما إحنا اشترينا من هاي البضاعة استهلكناها، كل ما صار في حاجة لتعويضها من مخازن نفس السوبر ماركت. نفس الشيء الحديد في الدم فعليا يستهلك ويتم تعويضه من المخزن الموجود في الكبد على صيغة فريتين إلى الدم بصورة حديد. فإيش اللي بيحصل عنا؟ بيصير مستوى الحديد في الدم زي مستوى البضاعة بالسوبر ماركت بوضع جيد، لكن فعليا المخزون تاعي عم بينقص من المخازن. إذا إحنا ضلينا على هذا الحال لفترة، اللي راح يحصل إنه البضاعة اللي على الرفوف هاي راح تخلص، راح يخلص الحديد، وما في عندي مخزون زي الفريتين أو مخزون البضاعة اللي نقدر نعوض هذا الموضوع على رفوف السوبر ماركت كمان مرة. إلا إذا في عندي أنا مورد عم بيورد لي اللي هو الأكل، الطعام أو المكملات الغذائية، عم بتعبي المخازن تاعوني كمان مرة. فاللي بيحصل كالتالي، الحديد بيبدأ ينقص بالدم، بصير المخازن هي اللي تعوض هذا الحديد، بيرجع بيرتفع منسوبه في الدم، لكن فعليا مستوى المخزن بيصير ينزل. ففعليا إذا إحنا بنعمل فقط تحليل الحديد ممكن نلاقي النتيجة جدا طبيعية، لكن فعليا المخازن عندي إيش مالها؟ عم تفقد هذا المخزون، وفي فترة قريبة رح تفضى هاي المخازن ويدخل المريض في حالة فقر الدم بسبب نقص الحديد. عشان هيك مخزون الحديد جدا مهم. السؤال اللي يتبادر إلى الأذهان، كون مخزون الحديد دائما بينقص أول، ليش ما بنفحص فقط مخزون الحديد وما بنفحص الحديد تاعنا؟ الجواب جدا بسيط. مخزون الحديد بحد ذاته ممكن يرتفع في حالات الالتهاب أو حالات التهاب معينة ويعطينا معلومة خاطئة، يبين لي إنه أنا عندي فعليا حديد أو مخزون حديد كثير، لكن الواقع إنه فعليا في المخازن ما في أي شيء. تخيلوها زي البضاعة الموجودة في المخازن لكن عبارة عن كراتين وما فيها فعليا البضاعة. في هاي الحالة إذا فحصنا فقط مخزون الحديد ولقيناه أوكي مرتفع تمام، ممكن ناخذ معلومة خاطئة وهو فعليا ما يكون بالحد المطلوب اللي يمول الدم بالحديد نفسه. السؤال الثاني اللي يتبادر إلى الأذهان، طيب أنا ليش ما أفحص فقط الحديد وأنسى موضوع مخزون الحديد؟ الجواب جدا بسيط. مخزون الحديد بيعطيني انطباع مبكر أكثر
على انه انا راح ادخل في حالة من فقر الدم سببها نقص الحديد. في هاي الحالة التدخل او العلاج بيتم بشكل ابدر. ليه؟ لانه اذا وصلنا لمرحلة فقر المخازن اللي هو فقر الفريتين او مخزون الحديد، لما بدي اعوض الجسم راح احتاج مدة اطول وعلاج مكثف اطول. ليه؟ لاني اول اشي بدي اعبي المخازن تاعوني قبل ما اقدر اصدره على الدم بصيغة بضاعة اقدر ابيعها للجسم او للهيموغلوبين عشان يكون الخضاب تاعه. ان شاء الله انه هاي المعلومات تكونوا انتوا استفدتوا منها، وكتير ضروري انكم دائما تفحصوا الحديد ومخزون الحديد. وفي تحليل ثالث اسمه قدرة استيعاب كريات الدم الحمراء للايرون، او ما بنسميه التوتال ايرون بايندينج كاباسيتي. هذا التحليل جدا برضو مهم، والثلاثة مع بعض بالإضافة طبعا للهيموغلوبين أكيد بيعطونا انطباع أنت شو الوضع اللي موجود عندك، وأنت في أي مرحلة، وهل أنت فعليا محتاج لحديد أو لا. رح أحكي لكم على موضوع تخزين الحديد. انتم متذكرين اني انا ابتديت الكلام وقلت انه الحديد يخزن في الكبد، وقلت لكم هاي المعلومة تذكروها وجدا مهمة. اللي بيحصل اذا انت ابتديت تاخد حديد بشكل عشوائي بدون تحليل مختبر لتعرف فعليا المنسوب للحديد ولمستوى الحديد المخزون تاعه، بيصير في عندك حالة بنسميها فرط في الحديد او الايرون اوفرلود. الجسم بيبطل قادر على انه يستوعب حتى التخزين، وهذا الحكي ممكن يكون سمية على الليفر او على الكبد احنا في غنى عنها. فما عمركم تاخدوا الحديد لمجرد اني انا بدي اخد حديد، او حاسس باعياء وانا بدي اخد حديد، او عندي فقر دم وانا لازم اخد حديد. لازم نعرف مستويات الحديد في الدم ومخزونها قبل ما تاخد القرار بانك تاخد حديد، لانه غير هيك ممكن تضر نفسك بشكل جدا كبير. اذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك واعملوا لنا شير، وان شاء الله بنضلنا نشوفكم بصحة وسلامة.